السلام، مساء الخير عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم انا يا اختي ديسيدينا باش نطيبوا ماكله تاع البلاد. توحشنا la vérité، توحشنا الطعام، توحشنا شخشوخه، توحشنا طاجين الزيتون، شباح الصفرة، هادو كاع الماكلة هذه كاع توحشناها. Malgré la vérité هنايا في دبي كاين زوج تاع les restaurants دزيريه. كاينه وحده fast food يسموه العنابي، يدير البيتزا، يدير الشوا، يدير سوفلي هذاك تاعنا، يدير كلش تاع البلاد. وكاين ثاني الوهراني، ثاني ماكلته بنينه بالبزاف، يدير الحميص، الكسره، الجاري، البوراك، تريده، شواط، كلش كلش تلقى عنده كلش، حتى الهريسه تاع البلاد تلقاها، حمود بوعلام، كلش كلش تلقاها تما. Mais تعرفوا malgré نخرجوا برا وناكلوا هادو الماكلة تاع البلاد برا، mais تبقى الجو هذاك اللي كيما طيبي في الدار، وكي الريحة تاع الطعام طالعه مع ريحه البصله كي تعود تقلى وريحه الخضره، الله الله، ما كانش كيما الاجواء تاع الدار وما كانش كيما الماكلة تاع الدار. Même que الماكلة تاع الجزائر في les restaurants صح كتر خيرهم دارونا les restaurants هنايا، على الاقل الواحد كي ما عندوش الوقت يروح يسخف يروح ياكل وكلش، mais تبقى la valeur تاع باش طيبي في الدار ودير الاجواء تاعك، surtout كي تعود مناسبة ولا موسم ولا عيد، لازم نحافظوا حنا. دوكا حنا نسيو le maximum تاعنا باش نحافظوا على التقاليد تاعنا، نحافظوا على العادات تاعنا، نجربوا نديروا المولد، نجربوا يعني قاعدين نسيو le maximum باش نديروا كاع les العياد والمناسبات. هنايا اختي c'est bon قلبت وجهها طلع اصفر، رحت وجدت زوج ميلك شيك تاع البنانا وقلت لها ربحي دوكا نديرو break ومن بعد نكملو. خلصنا ال plat تاعنا، كي خلصنا النعمة وجدناها. Bon, la décoration مش كيما تاع ماما، ال goût مش كيما تاع ماما، بصح le plus important c'est نعمه. هذا هو الشكل النهائي تاعها، ان شاء الله تعجبكم، ولا كان عجبتكم ما تنساوش كتبونا في les commentaires باش نحلوا الشان انا واختي. Bon, je suis sûre que ماهوش راح تعجبهم décoration، mais البنه croyez-moi البنه بنينه تهبل. لا كان عجبتكم اكتبونا في les commentaires نحل لكم الشان انا واختي. بصح هادي حابين تيستيو برك، وقولوا لماما بلي بناتها طيبوا مليحة، يكتبوها في les commentaires.